بسم الله أبدأ وأجيب حروف أوزاني، في الداير جبلنا الزي وما فيش تاني. طبيعته الزاهية ما بوصفها شعر وأغاني، إلا غناية شان أوصف سماحته شجاني. بلد الخضرة والخير الوفير الزايد، أنا والله معجب ليها برضو محايد. ظلال وارفة وسماحا زادوا بالجد سايد، من الصورة يا هجو قلبي أصبح رايد. جبل فيه الخضار أنواع فيه جمال، وحظ الزار والشاف زي غنى وقال. مناظر تحفة والله بتسر البال، تشوفه من جماله تقول ده يا أخي خيال. سماح والله بالجد ما في ليه مثيل، سماحا يعالج الزول المريض عليل. بلد عافية وفريد نوعه وشجرها ظليل، وأنا تصنيفي ليها الغمة فوق توتيل. عاين في الأرض لبست خضار وشاح، والجبل البديع لونه كساه سماح. مناظر روعة في بلد الجمال الصاح، بغني وشان أوصفها منتشي ومرتاح. كان داير تشوف روعات جبل الداير، تعال يا غالي بيوم ليه قاصد وزاير. أنا في وصفه لسه عقلي شارد وحاير، وكان يا ريتني من أهل الجناح الطاير. كان المولى سهل في العمر أيام، مع هجو نمشوا ليه ونستريح تمام. ما همانا كان شهرين أو كان عام، طال ما نحن في بلد الجمال التام. ناخد جولة نستمتع مع العصرية، ونمشوا على الجبل فوق ونقعد شوية. نشرب جبنة في شجيرة الأراك النية، مع الونس وسماحة نعود إلا عشية. بلدنا ولينا يا هيو حق نغني عليها، نوصفها بحروف حلوة وبتجدع فيها. ليكم جيتي يا زول من زمان طاريها، واقع كان حلب لا شك بجيها بجيها. حقيقة جمال بيدهش للي بشوفه بعاين، فيه نعيم وخيرات برضو فيه جناين. بلد حاف فيها خير جواها ظاهر وباين، وأيضا زولة في حق الوطن ما خاين. جبل الداير في الروعة فات الحد، بعد جاه الخريف طال الشجر ويمد. غيوم وجمال وأجواد حيرك بالجد، وحاجات تانية ما بكفيها ذات العد. تحيات توصل الناس العزاز وسلام، وليكم عندي حق الجية والإقدام. إن بقي عشنا كان مرة 80 عام، لابد من نزور جبلنا وعدا تام. وإن بقي عشنا كان مرة 80 عام، لابد من نزور جبلنا وعدا تام. مع خالص تحياتي وتقديري ومحبتي، أيوب أحمد آدم. التحية لكل ربوع بلدنا الحبيب.